وسهلا فيك محمد. كيف الأحوال؟ الحمد لله كله تمام. قالوا لي بتشتغل بمطعم بتغني. نعم. بتغني كل يوم؟ لا، يومين ثلاثة بالجمعة. كل الأغاني اللي نعرفها يعني الجديدة والقديمة. صوتك حلو؟ يعني الحمد لله والله برافو برافو، ماشي الأمور معك. كله تمام. محمد قصته بسيطة رح بخبركم إياها. عنده قصة مع فتاة بيعرفها من وقت ما كان صغير، ربيوا سوا كبروا سوا. محمد بعدين اكتشف انه في عنده مشاعر تجاه هذه الفتاة اللي اسمها نور. بقى يعني كان معتقد انه يمكن عنده نفس المشاعر مثله هو. بلش يحبها الصبي. صرحها بالموضوع ذات يوم، اجا يحكي لها تقول لها انه انا عندي مشاعر تجاهك. قالت له هي متأسفة، ما عندي انا مشاعر، انا بحب واحد تاني. بقى الاخ هون طار عقله، كيف ممكن تحب واحد تاني وهو مفكر انه نفس المشاعر بينه وبينها. بقى اختلفوا وياها. صرخ عليها، يمكن ضربها كمان. ضربتها نعم. هل قد الحب؟ الحب أعمى. حب اعمى. ها خبرني هات لشو. نحن كنا نشتغل سوا بمطعم. ايه يعني بتعرف أنت، أنا وياها من نحن وصغار. ما هذا اللي عم خبره انا. ايه من نحن وصغار. نحن وبالشغل صرنا صحبة كتير أكتر من اللازم، يعني العلاقة عم تتطور زيادة. صرت حب يعني لدرجة صرت حب اجي على الشغل كرمالها. حلو. اجي على الشغل كرمالها. يعني بس شوفها صرت حس صار عندي احساس تجاهها. وكل ما نقعد سوا ما حبت تفل. لما اجى الوقت يعني انا شو اللي خلاني اني صراحه حس عم تبادر نفس الشعور بيني وبين حالي. بس هي ماخديتها انه كرفقه كزملاء بشغل واحد مش اكثر. لما جيت صراحه انه قالت لي محمد نحن رفقه وزملاء بالشغل بس. واخوه وبس. هلا هي القصه عاديه، انه الواحد اي شاب بيجي بيطلب من اي بنت انه يحكي معها وبتقول له لا، بتقبلها. هلا انا ما تقبلتها ليه؟ لاني كنت حبها عن جد للبنت. افكارك راحت لبعيد كثير. بعيد. بس تتجوزها يمكن. هلا فكرت هلا كل شيء اسمه نصيب يعني. بس إيه لا كنت تفكر. ايه كنت عم فكر الامور بعيده. صرت بطلت احكيها ابدا كانه انا الغلطان. يعني صرت بطلت احكيها ابدا، اذا ما حكيتني ما برد عليها. وصرت ضيقه بشغلها. كان عندها شغل هي عم تشتغله، بطلت يعني يكون عندها شغل عم تشتغله هي. تخربط علي، خرب لي. بعض من الاوقات الحب وصل لانتقام. الانتقام هو ما في شيء انتقم منه. انا الغلطان وانا بس هي ردة فعل طبيعية. فعل. يعني انت انصدمت بقى صار في عندك ردة فعل عكسية سلبية تجاه. صح. طيب كيف ضربتها؟ ضربتها كنا عم نشتغل. ما بعرف شو تلسنا بالحكي هيك شوي، وانا ما طايقها ابدا. يعني بلحظة فور مثل ما بيقولوا ضربتها كف. كان سبب فصلي من الشغل كمان. يعني ما اخذت ابعاد للموضوع، خلص فلت من الشغل. بس لما قعدت مع نفسي وفكرت انه انا ليش عملت هيك؟ ليش غلطت بحقها للبنت؟ هي ما غلطت معي ابدا. يعني ندمت عن جد، لانه هي تعديت عليها. ما لك حق يعني. ما لي حق ابدا. كان في معزه مودي انت وياها. كانت كثير يعني. ما بدها تتجوزك، ما بدها تحبك. هيدي قرارها هي وحياتها. يعني لانه كانت هي رفيقه عزيزه كثير على قلبي. قديش الكم هلا ما بتحكوا؟ هلا نحن انا بشوفها. بتحكيها؟ لا بس ما بحكيها. وهي ما بتحكي؟ ما بحكي. يعني انا حاولت. القطيعه قديش لها؟ هلا نحن اشتغلنا سنتين، من سنه ونص ما بنحكي. ما بتحكوا سنتين. بس انا حاولت من بعد الشغل اني احكيها على التليفون، ما ترد. يا سيدي انا بعثت الرساله نيابه عنك الى نور. بقى خلينا نشوف كيف استقبلت هالرساله واذا وافقت تجي.
مرحبا، حضرتك نورة محمود حسن. تفضلي. ما بتشتغلي صحيح؟ مظبوط. وعمرك 20 سنة؟ مظبوط. قد ايه بتحبي للاستاذ جورج قرداحي؟ كتير. هو رح يدعيكي شخصيا لعنده على البرنامج، هل بتقبل الدعوة؟ اكيد معقول رفضه. تفضلي هيدي إلك. ناطرينك. اهلا بنورة. شو اهلا بنورة، كيفك عيوني؟ تفضلي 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 نورة، اهلا وسهلا. مش فايتي مستغربة هيك واجر لورا اجر لقدام؟ مش عارفة بعد شو البروجرام شو فيه. ايه بس هيك مدري شو عم تفكري. أنا ملبكي شوي. ملبكي؟ ما تتلبكي كثير. اوكي. يا اهلا وسهلا فيكي. اهلا فيك استاذ. يعني الاهل كلهم بخير؟ تمام الحمد لله. شو مشاريعك بالمستقبل؟ خاطبة؟ بدك تتزوجي؟ مخطوبة؟ ايه الحمد لله. طيب ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. بعدك عم تجاوبيني وعم بتفكري بشيء ثاني. لا مش عم فكر بشيء، عم فكر شو ناطرني. شو ناطرك؟ ايه ان شاء الله تكون مفاجأة سعيدة. ان شاء الله يا رب. في مفاجأة بس ما بوعدك اذا كان سعيدة ولا لا. ان شاء الله تكون سعيدة. ان شاء الله تكون سعيدة. عادة مش انا اللي ادعو، مش انا صاحب الدعوة المباشر، انا وسيط، يعني باسمي انا بتروح الدعوة، بس بيكون في شخص وراي هو اللي حابب يدعي هذا الشخص الاخر. مين بده يكون داعينا؟ هون السؤال. حذري مين؟ مين؟ طلعي بهالشاشة. محمد؟ بصير؟ بس ليش مكشر هيك دخل؟ ليه مكشر هيك محمد؟ نورة ما تتفاجئي وما في شيء ابدا، بس الا كل خير. هذا محمد بعت لك رسالة بدي اقرا لك اياها، هلا بخبرك شو القصة. ليك شو بيقول لك؟ بيقول لك: صديقتي العزيزة نورة، اعرف انك ربما لا تريدين رؤيتي او السماع لما اقوله لما ارتكبته في حقك، لكنك يا نورة لابد وانك من داخلك وفي قرارة نفسك تعذرين قلبا مجروحا ادماه النصيب. يا نورة لقد اخطأت حين ظننت انك تبادلين نفس المشاعر، وكان خطأي الاكبر حين عرفت بحبك لشخص اخر. انني لم اتفهم ان قلبك ليس ملكك الان، وانه لن يكون ملكي، ولهذا كنت كالمجنون الذي فقد اعز ما يملك، ولذلك لم اكن في حالتي الطبيعية وانا اشتمك وامد يدي عليك، بل كنت افعل ذلك غضبا من هذا الوضع. انا اسف يا نورة على كل ما حدث مني وما فعلته، ويا ليت يدي قطعت قبل ان امدها عليك، وان كنت لازلت غاضبة وترفضين مصالحتي، فيكفي ان تعرفي انني جئت الى هنا كي اعتذر لك امام الناس وامام خطيبك، واتمنى لك كل الخير في حياتك، وارجو ان تسامحيني يا صديقتي الحبيبة، والمسامح كريم. نورة، يعني لو قالوا لك في محمد ناطرك ببرنامج المسامح كريم كنت جيتي شيء؟ اكيد، لان شخص جرحني كثير، كيف بدي سامحه؟ جرحك اكيد. خبرني هو القصة. ونزع لي كل حياتي، كيف بتسامح؟ لا ما نزع لك حياتك، روقي، خطبتي وان شاء الله بتكوني بتتزوجي بس هو الشاب خبرني حكايته، هو كان يعزك كثير وبتصور بعده بيعزك الى الان، بس شخص انصدم عزني وضربني استاذ جورج. بعرف، خبرني القصة، بس من غضبك، مش يعني ضربك مش عن حقد، عن غضب، لانه هو ضيع مخه، ضيع عقلته. ما الحب بجنن احيانا. عن اذنك، هو ليه عمل هيك؟ انا كنت اعتبره اعز صديق لإلي. ايه تفضل، ليش عملت هيك؟ قلنا ليش عملت هيك يا استاذ؟ نورة،
انا جيت اليوم مش جاي برر غلطي، وانا عارف اني قد ما اقول لك اني غلطت يعني اكثر من هيك بكثير، وما بعرف اذا بستاهل انك تسامحيني ونرجع مثل ما كنا اصحاب ورفقه وحبايب. محمد بس انت كتير جرح، كتير وما شوي. انت اخر شخص كنت بتوقع مع انه يعمل معي هيك. قلبك كبير بعرف، وقلبك طيب كمان. نورا بدي اسالك سؤال، لما كنتوا عم تشتغلوا سوا كنت حاسه انه هذا الشاب بحبك؟ ابدا، بس بيوم من الايام هو قال لي، وانا قلت له انت رفيقي واكثر إيه بس صديق قبل ما تقولي له، قبل ما لا يقول لك. ابدا ما كنت حاسه هيك، لانه هو كثير فهمان انك انت كمان بتحبيه. انا ما كنت حسه الا صديقي واحكي له كل همي. هو الشخص الوحيد كنت اوثق فيه. صرتوا قراب كثير لبعض لدرجه يفكر انه انت يمكن بتحبيه مثل ما هو بحبك. هو حبك، انغرم فيكي. محمد انا قلت لك بوثق فيك او لا؟ بل قلت لك انت اكثر شخص صديق مقرب لإلي او لا؟ كمان سألتني بتحبيني حب، قلت لك انت صديقي او لا؟ بل انت كيف بتعمل لي مشاكل انا والشخص اللي بحبه بدي كفي حياتي معه؟ جاوبها. اعطيني سبب واحد يخليك تعمل هذا الشيء. يمكن هو الحب اللي كان موجود عندي خلاني اعمل هيك. بنفس الوقت من حب تحول لانتقام، وانت منك غلطانه معي ابدا. عم بيحترم بخطأه نورا. يعني انا عم حاسبك على وانت ما غلطانه، يعني عم بنتقم منك وانت ما غلطانه، فهيدا الشيء صار معي، وعن جد بعتذر كثير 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 كمان. انا بقول لك شو، رح اعبر عنه احسن منه، لانه هو قال لي قال لي انه هو بعد سنه ونص يعني الشعرين شاعر بيعبق على قلبه، بتقل، ظلمك وضايقك وما يعني تجنى عليكي وما له حق، وجاي يعتذر منك ويطلب منك السماح ويرجع يقول لك بنرجع اصدقاء. ما بده اكثر من هيك، لانك انت انسانه كثير عزيزه عليه وغاليه عليه، وانت بتعني له كثير بحياته، والله يوفقك بخطبتك وبزواجك. هيك عم بيقول، هيك قال. بس هلا اني مرتبك شوي هيته. انا جيت اليوم على مسابح كريم، ايه، لقل لك يا نورا قدام كل هالموجودين وقدام استاذ جورج انه انا غلطت كثير بحقك، وبعتذر وعن جد سامحيني، ما بعرف اذا بستاهل هالشيء. بدي يا ويلي يا ويلي يا ويلي لما كانت الدمعة حزيني، يا ويلي لما كانت الدمعة حزيني، محبوس بجرم أنا ارتكبته بإيدي. يا ويلي وكل ما كابر على نفسي، يا ويلي يا ويلي كل ما كابر على نفسي وقول لك أنا بسامح، لا والله أنت تسامح. يا ويلي سمعت صوت، يا ويلي سمعت صوت، يا ويلي سمعت صوت ناداني، يا ابني يا ابني إذا الله الكريم سامح، ولك ليش انتي ما تسامحيني؟ حلو. انا سامحتك، روحوا. الحياة معنا الآن، القصة رح نشوفها هي من لبنان، قصة شابين. هلا محمد، مسقعين ايديك يا محمد. ليه؟ عنده قصة مع فتاة بيعرفها من وقت ما كان صغير، ربيوا سوا، كبروا سوا. محمد بعدين اكتشف انه في عنده مشاعر تجاه هذه الفتاة اللي اسمها نور. بقى صرحها بالموضوع ذات يوم،
قالت له هي متأسفة، ما عندي أنا مشاعر، أنا بحب واحد تاني. بقى الأخ هون طار عقله، اختلفوا وياها، صرخ عليها، يمكن ضربها كمان. ضربتها؟ نعم. هلا بدنا نشوف قديش نورة اخذ على خاطرها، واذا فعلا بتقبل انها تصالحه. محمد، انت كيف بتعمل لي مشاكل انا والشخص اللي بحبه بدي كفي حياتي معه؟ جاوبها. اعطيني سبب واحد يخليك تعمل هذا الشيء. يمكن هو الحب اللي كان موجود عندي خلاني اعمل هيك. بنفس الوقت من حب تحول لانتقام، وانت منك غلطانه معي ابدا. قال لي انه هو بعد سنة ونص يعني الشاعرين شاعر بيعبق على قلبه، بتقل، ظلمك وضايقك وما يعني تجنى عليكي وما له حق، وجاي يعتذر منك ويطلب منك السماح، ويرجع لك بنرجع اصدقاء، ما بده اكثر من هيك، لانك انت انسانه كثير عزيزه عليه وغاليه عليه، وانت بتعني له كثير بحياته. يا ابني اذا الله الكريم سامح، ولك ليش انت ما تسامحيني؟ حلو، انا سامحتك، روحوا. ايه شو محمد، اذا الله بيسامح الجميع انا مسامحتك. ايه، والمسامح كريم، والمسامح كريم. جورج بهالليلي جمعنا لشيد كنيسته وعمار، ولك جمعنا لك تعوا بالمسامح كريم نتفتل، لك تعوا يا اخوتي، لك تعوا يا اخوتي نتفتل، ولك جمعنا هو نرفع الموجودين على الاربع جناح. ما شاء الله عليك. حلو، الله معك.